وحشتوني جدا جدا جدا. مبدئيا انا عايزه كل الناس تعمل لايك للفيديو ده عشان اللي ما يعرفش يعرف ان حرفيا اي دعوه هتدعوها في ليله النصف من شعبان ان شاء الله ربنا هيحققها لكم. طيب ازاي انا طالعه احكي لكم بقى القصه بتاعتي اللي حصلت لي السنه اللي فاتت؟ بجد يا جماعه انا هدفي والنيه بتاعتي من الفيديو ده ان كل اللي يسمع القصه دي ويعمل زي ما انا ما عملت انا اخد الثواب. ما هو طبيعي بقى، ما انا عايزه اخد الثواب، ما مش تاخدوه لوحدكم. فكل اللي يسمع الفيديو ده او يشوفه يعمل لايك عشان كل الناس تشوفه. يعني انا برضو واحده بتعمل ذنوب وبتعمل معاصي، بلبس اوقات بناطيل، بحط روج وانا خارجه كده، بكل الكلام ده. فبعمل ذنوب كتير عادي زي اي حد، مش بقول بقى ان انا ملاك. وبالرغم من كده انا دعيت ربنا في اليوم ده السنه اللي فاتت، والله العظيم ثلاثة. بعد ما دعيت ربنا، هقول لكم التفاصيل دلوقتي، ربنا حقق لي الدعوه بتاعتي زي ما دعيتها واحسن من ما دعيت. بجد بجد انا كنت قاعده في ذهول، اللي هو بتبص على حاجه وهي بتتحقق عامله كده، اللي هو يا نهار ابيض يا نهار ابيض. انا مستنيه اليوم ده بفارغ الصبر عشان ادعي كتير جدا جدا. اي حد عايزني ادعي له باي حاجه اكتبها في الكومنتات عادي، وادعوا لي ان ربنا يحقق لي كل اللي انا نفسي فيه معاكم وانتوا بتصلوا. فتعالوا بقى احكي لكم ايه اللي انا عملته السنه اللي فاتت، وازاي اصلا دعيت وكده، وجه الموضوع جه ازاي عشان تعملوا زيي وعشان ربنا ان شاء الله يحقق لنا كلنا الدعوات بتاعتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باين على وشي الانشكاح والانبساط عشان هحكي لكم الحاجة اللي حصلت معايا دي. وحقيقة انا بحب احكيها لكل الناس بجد، بهدف ان هم يعملوا اللي انا عملته. والله العظيم ثلاثة، دي اكتر حاجة في الدنيا ربنا ابدا يعني كل ما ادعي دعاء يحققوا لي. بالرغم والله العظيم ثلاثة ان انا ببقى بعمل معاصي كتير جدا، وببقى زعلانه من جوايا ان انا بعمل كده، بالرغم ان ربنا بيستجيب لي الدعوات بتاعتي. ايه اللي حصل بقى السنه اللي فاتت في ليله النصف من شعبان؟ طبعا زي اي حد بسمع عن فضل الليله دي، وعن ان اصلا شهر شعبان كله شهر بيغفل عنه الناس بين رجب وبين رمضان، وان سيدنا محمد كان بيحب يصوم شعبان كله الا قليل منه، يعني ايام قليله منه. فانا ما كنتش بصوم الصراحه، ما صمتش السنه اللي فاتت شعبان خالص. بس جيت بقى ليله النصف من شعبان، قلت ايه؟ قلت طب انا بحب الصراحه، اكتر حاجه بحبها ان انا اصلي قيام. قلت طب انا ليه ما اقومش اصلي قيام الليل في الليله دي؟ فقمت اتوضيت ورحت بقى عند المصليه بتاعتي، كنت قاعده في الاوضه عشان اصلي. بدات ان انا اصلي، وانا بصلي يا جماعه انا معرفش يعني يا رب يحط فيها الخشوع ده تاني، قعدت اعيط بجد، اللي هو وادعي ربنا بحاجه معينه. هقول لكم ايه الحاجه دي دلوقتي. المهم ان انا وانا بصلي قعدت اعيط وادعي كتير قوي جامد بحرقه كده، اللي هو يا رب اعمل لي الحاجه دي، انا تعبت عايزاها بقى. قعدت ادعي كتير جدا، اللي هو انا بدعي. واكتر حاجه يعني الحمد لله يا رب، دايما كده افضل حطاها في دماغي، وابقى دايما يعني متيقنه بيها ان مادام ربنا خلاني ادعي الدعاء فانا بجد مش ببقى شايله همه. انا ببقى شايله هم بس لما يكون جوايا حاجه نفسي تتحقق، واجي مش عارفه ادعي، يا مش عارفه اقول ايه، مش عارفه اقول له يا رب حقق لي الحاجه دي. لا، ما دام انا دعيت خلاص الحاجه، فانا ببقى متاكده يقين من جوايا كده ان الحاجه دي لو حصلت لي فهي خير ليا، ما حصلتليش فربنا مش شايفها الخير ليا. وببقى عشان انا يعني انسان ببقى زعلانه من جوايا، بس الحمد لله يا رب انا راضيه. فانا قعدت ادعي ربنا كتير قوي واقول له يا رب انا نفسي في الحاجه دي، لو انت عارف ان هي خير ليا. دايما انا في اي امر يعني من امور الحياه بتاعتي بقول له يا رب لو انت عارف ان هي خير ليا حققها لي. فصليت بقى، صليت بعدين يا جماعة بعديها بكام يوم الاقي الحاجة دي بتتحقق. اكتشفت يعني من قبل ما اصور الفيديو ده بساعة حرفيا ان اصلا ليلة النصف من شعبان دي من الليالي اللي ربنا بيستجيب فيها الدعوات. لسه عارفة اقسم بالله من ساعة، هسيب لكم الحتة اللي انا عرفتها يعني من الشيخ حازم. العرض الرابع من عروض شعبان هو استجابة الدعاء ليلة النصف من شعبان. وده حاجة خطيرة. الكلام ده منين؟ ده كلام الإمام الشافعي يا جماعة. قال يعني أن الدعاء يستجاب في ليلة النصف من شعبان. وذكر الإمام ابن رجب الحنبلي عنه هذا الكلام، انه كان يقول باستجابه الدعاء في ليله النصف من شعبان. يعني ليله النصف من شعبان مش بس ليله مغفره، ما ربنا بيطلع بقى نقول يا رب، يا رب اشفينا، يا رب ارزقنا، يا رب عافينا. ف يعني قعدت اقول كده بعدها بكام يوم الدعوة بتاعتي اتحققت يا جماعة اكتر ما انا عايزاها. حرفيا اتحققت في كام يوم كده، في يومين او ثلاثة، اللي هو اتحققت وانا في رمضان كانت الدعوه بتاعتي اتحققت بقى، وبشوف منها نتيجه كمان، فاللي هو يا لهوي بجد. فمن ساعتها بقى وانا اكتر حاجه بحب اعملها في الدنيا ان انا اصلي قيام الليل.
اي نعم انا مقصره الفتره دي، ادعوا لي ان ربنا يعني يرجعني ويثبتني. بس انا فاتحه الفيديو ده عشان اقول لكم ان انتوا ما تضيعوش الليله دي بجد من ايديكم. وهي هتبدا من يوم السبت اللي هو المغرب بتاع يوم السبت لحد الفجر بتاع يوم الاحد. فما تضيعوش الليله دي من ايديكم، وقوموا صلوا، صلوا قيام ليل كده، وادعوا، ادعوا باللي نفسكم فيه. لحد دلوقتي الحاجه اللي اتحققت السنه اللي فاتت لسه الحمد لله مترعرعه وشغاله وكل حاجه فل الفل. طيب يا اسماء، انتي هتدعي السنه دي؟ ده انا قتيله قتيله والله العظيم بجد، ان شاء الله يعني ربنا يكرمني كده وافضل قاعده اصلي قيام ليل واقعد ادعي كتير قوي بجد. نفسي انا بجد مستنيه اليوم ده بفارغ الصبر. مش عشان انا متعلقه باليوم، لا، عشان انا متعلقه برب اليوم ده، بربنا، رب اللي هو هيستجيب لدعواتي. وكده كده ان اصلا قيام الليل في التلت الاخير من الليل ربنا بيتنزل في السماء الدنيا، فاللي هو الله بقى، الله. وكمان بيقولوا ان الليله دي بيرفع فيها الاعمال، فربنا يرفع عملك وانت بتصلي قيام الليل، زي ما سيدنا مثلا محمد كان بيصوم شعبان ما عدا ايام قليله عشان ربنا يرفع عمله وهو صايم. فبس يعني انا كنت صراحه فاتحه الفيديو عشان اقول لكم الكلمتين دول. استعدوا بقى كده، وبجد حتى لو بتعمل ايه، لو بتعمل بصوا ذنوب الدنيا كلها، ابدأ الليلة بركعتين توبة. وعلى فكرة مهما تكون بتعمل ذنب وبتغلط وبترجع تقع فيه تاني وبتتوب لربنا، فربنا بيبقى مبسوط منك جدا، لان ربنا بيقول لا امل حتى تمل. هو عارفنا بشر وبنخطئ كتير. فبلاش تضيعوا الليله دي منكم وتقعدوا تقولوا احنا عملنا ذنب. بصوا يا جماعه، مهما كان عظم الذنب اللي انتوا عملتوه رجعوا لربنا، لان ربنا بيحب كده. ربنا بيفرح بالعبد التائب. فتوب ان شاء الله، تتوب 100 مليون مره، 100 ألف مره. توب، توب لربنا وادعي له، وربنا بجد كريم جدا فوق ما تتخيلوا. اللي هيبقى مصدق كلامي ده، اللي هو بس عامل لربنا وشاف ربنا ازاي بيكرمه، ازاي ربنا في وقت الازمات بيخرجه من الازمه، كل الكلام الحلو ده. يعني انا بجد مهما اقعد اتكلم عن جمال ربنا بجد انا مش هكفي كل الحاجات اللي انا شفتها في حياتي. والله العظيم بجد انا حياتي دي ماشيه بالدعوات اللي انا دعيتها، والله العظيم ثلاثه. يعني انا كان عندي بجد مشاكل كتير في كذا حاجه كده، عايزه ابقى احكيها لكم بعدين. بدعوه واحده بس ربنا خرجني من ده كله. هو مش دعوه واحده معناها ان انا دعيت مره واحده، لا، يعني هي دعوه انا قعدت الح فيها في الدعاء. فبس كده يا رب، يعني ان شاء الله تصوموا اليوم ده، صوموا بكره، حاولوا تصوموا بكره وتصلوا القيام وتدعوا كل اللي نفسكم فيه، وادعوا لي بقى ان ربنا يهديني ويثبتني. وبس كده يا رب بقى كلكم، ربنا يستجيب لكم كل الدعوات بتاعتكم. بس كده، باي.